ديال الكورون الكتريك. غنبداو ان شاء الله في لو مونتاج اون سيري. نشوفوا لو مونتاج اون سيري تركيب على التوالي. عندنا دو لوا d'unicité ديال l'intensité و loi d'additivité ديال la tension. Donc هنايا كنستعملوا des ampères pour calculer loi d'unicité. وهنا كنستعملوا des voltmètres pour calculer la loi des tensions. هنا عندنا un circuit électrique اللي فيه une résistance, فيه moteur et puis une lampe. Alors, lorsqu'on démarre le circuit, le courant qui خرج دائما من le générateur كنسميوه le courant I. يعني intensité I. Alors, une fois cette intensité كتدخل لنا la résistance كتخرج لنا une autre intensité اللي كنسميوها I1. Après, une autre intensité اللي كتخرج لنا من الموتور كنسميوها I2. Une autre intensité اللي كتخرج لنا من لا لامب كنسميوها I3. Alors كيما قلت لكم هنايا عندنا واحد لو كورون الكتريك ان سول élément. Donc un seul élément مثلا إلا عطيناه واحد لو كورون الكتريك غيخدم نورمالمون. une fois كنجيبو حداه ان autre élément يعني لو كورون الكتريك كيهبط لنا شي شويه. الوغ هنايا في هاد لو سيركوي اون سيري اي بلاصه حطيت ان امبيرمتر غيعطيني لا ميم ميزور. اي بلاصه حطيت ان امبيرمتر ايسي او ان امبيرمتر ايسي او ان امبيرمتر ايسي او ايسي او ايسي كيعطينا دي ميم ميزور. Ça veut dire les intensités sont égaux. يعني فيما حطيت ان امبيرمتر كيعطينا ميم ميزور. الا كانت هنايا كانت اي فيها 15 امبير اي ان تاعنا نلقاوها فيها 15 امبير. حتى في هذه البلاصه نلقاو فيها 15 امبير. حتى في هذه البلاصه كنلقاو فيها 15 امبير. Ça veut dire الا بغيت نكتبوا لا ريلاسيون اي اللي كتخرج لنا من الجينيراتور شنو كيتساوي لنا؟ كتساوي لنا اي اللي كتخرج لنا من لا ريزيستانس وكتساوي لنا اي 2 اللي كتخرج لنا من الموتور وكتساوي لنا اي 3 اللي كتخرج لنا من لارون. هذه لا لوا d'unicité. La loi d'unicité, ça veut dire chaque intensité qui appartient au circuit électrique sont égales. Donc, toutes les intensités sont égaux. Ça veut dire qu'il est à la pile ou le générateur qui a 15 ampères. Chaque fil de connexion va être mesuré 15 ampères le courant mondial. On passe à la loi d'additivité. Même la loi d'additivité, il y a une addition. Addition, ça veut dire plus. Donc, elle prend plus. Loi d'unicité, mais il y a plus. فقط égal. هذيك تساوي هذيك تساوي هذيك تساوي هذيك. Loi d'additivité فيها plus. Donc, la tension. La tension, هنا عندنا U. هي ديال الجينيراتور كنسميوها U G. Une fois que tu fais UG, ça veut dire U, la tension du générateur. Entre les bornes du moteur, on a U1. Entre les bornes de la lampe E1, on a U2. Entre les bornes de U3, qui est de la lampe E2, qui est U3. Ça veut dire le voltmètre qui est elle est montée en parallèle. Il y a la loi d'additivité. Ça veut dire les éléments du circuit électrique ما عندهمش نفس التحمل. La tension ديالهم change. مثلا التلفاز la tension ديالو ماشي هو ديال البيسي ماشي هو ديال لامبريمونت ماشي هو ديال لا ريفريجيرون. Donc chaque élément هنايا change. ما يمكنش يكون la tension ديال الموتور بحال la tension ديال L1 وبحال la tension ديال L2. Clair. Alors هنايا
كنقولوا يو جي. هاد يو جي هو المجموع ديالهم كلهم. هاد يو جي كيجمع لي زيليمون كاملين. صافي دير الا كانت يو جي اصغر من هاد لي زيليمون ما يمكنش تخدم، ما يمكنش لو كورون فا تيتر فورني بار هاد لي زيليمون كاملين. صافي يو جي خصها تكون كافيه لتغذيه جميع لي زيليمون. دونك يو جي يو ديال الجينيراتور كتساوي المجموع ديالهم كلهم، كتساوي الطونسيون ديال ام هي يو ان كتساوي يو ان زائد لا طونسيون ديال ال ان هي يو 2 زائد لا طونسيون ديال ال 2 هي يو 3. دونك يو 1 زائد يو 2 زائد يو 3 هي الله كيساويو لنا يو جي. Ça veut dire, on un exemple. كنفترض أن UG est égal مثلا 60 فولت. مزيان. Alors عندنا U3 est égal مثلا 15 فولت. L1 est égal à 15 volts. Et ce sont des lampes identiques. Donc U2 est 15 volts. Calculez-moi la tension U1. Qui vous dit calculez-moi la tension U1. Qu'est-ce qu'on va utiliser? On va utiliser la loi d'additivité des tensions. C'est la loi d'additivité des tensions. Il y a la loi d'additivité des tensions. Quelle est la tension qui est manquante? Il y a la tension de la tension manquante est U1. Finalement, il y a une relation. Donc, on doit chercher U1. Qu'est-ce qu'on va faire? Q1, on va faire de côté, ou U2, U3, de l'autre côté. En mathématiques, lorsqu'on change le chiffre d'un côté et l'autre côté en changeant du signe. Donc U1 كتساوي UG تبقى بلاصة ما نبدلهاش لاصين ديالها لأن U1 كتساوي UG وهاد U2 نديرها لوطخ كوتي غتولي موان U2 وهاد U3 نديرها لوطخ كوتي غتولي موان U3. Et on fait l'application numérique. Donc UG est égal à quoi? Est égal à 60. Moins U2 est égal à quoi? Est égal à 15. Moins 15 diète U3. Donc 60 moins 30, il y a 30 volts. Ça veut dire que U1 est égal à 30 volts. C'est une loi de l'additivité dans un montage en série. On passe maintenant dans un montage en parallèle. Allez, en concernant le montage en parallèle, il y a le montage en série qui est une loi d'unicité ou loi de l'additivité, ou le montage en parallèle qui est une loi d'unicité qui permet de calculer la tension et une loi des nœuds qui permet de calculer l'intensité. Alors, loi d'unicité c'est un montage en parallèle, le montage de la maison. يعني عندنا في كل شامبر كاين اون لامب وليكليراج ديال لي لامب كيكون بحال في شاك شامبر. Ça veut dire هنايا لو جينيراتور كيعطينا لا طونسيون U وهنايا لا لامب L1 كتعطينا لا طونسيون U1 L2 كتعطينا لا طونسيون لو موتور كيعطينا لا طونسيون U2 و L2 كتعطينا لا طونسيون U3. Ça veut dire إلا كانت لا طونسيون ديال المنزل ديال الجينيراتور اللي كيفورني المنزل اللي هي 100 فولت في شاك شامبر كتكون 100 فولت. دونك هنايا U خاصها تساوي U1 كتساوي U2 كتساوي U3. هذه هي لا لوا دونيسيتي.
loi d'unicité ما تعرفوش شو تسمعوا انه سي لا لوا d'unicité كيكون فيها تساوي ايغال هذه ايغال هذه ايغال ما يكونش فيها الجمع اديتيفيتي او لا لوا ديال اللي غنشوفوا هذا هو الوغ هنايا اي شنو كتساوي لنا اي كتساوي لنا U1 كتساوي لنا U2 كتساوي لنا U3 ça veut dire les 4 U فيها 100 فولت U1 كتساوي 100 فولت U2 كتساوي 100 فولت U3 كتساوي 100 فولت هذه سي تري سامبل ما فيهاش شي حاجه كثيره U1 U كتساوي U1 كتساوي U2 كتساوي U3 دي pour la loi d'unicité ديال la tension un montage en parallèle ماشي un montage en série un montage en série قلنا la tension كنستعملوا فيها loi d'additivité un montage en parallèle la tension كنستعملوا فيها loi d'unicité mais la loi des nœuds شنو هو النœud هي واحد العقدة هي مجموعة من الأسلاك المتشابكة والملتقية في نقطة واحدة ils se rassemblent en une seule point مثلا هذه عقدة شحال فيها il contient combien de fils de connexion premier fil de connexion deuxième troisième quatrième cinquième إذا يبقى عندنا 5 intensités puisque عندنا 5 fils de connexion donc on a 5 intensités الحاجة اللي بغيتكم تعرفوها في اللوا دي نœuds هاد اللوا ديالو غنمثلها بحال واحد الغار ديال البحر او لا واحد ملتقى الطرق مثلا حنا نقولوا هذا واحد الغار هاد الغار مثلا غار ديال الطوموبيلات واحد تونيل ديال لي فواتور هاد التونيل كاين لي فواتور اللي كيخرجوا منها وكاين لي فواتور اللي كيدخلوا منها ça veut dire donc عندنا égal les voitures اللي كيدخلوا غنديروهم دو كوتي و les voitures اللي كيخرجوا غنديروهم في لوطرو كوتي صافي دونك هذه tunnel les intensités qui rentrent dans le tunnel غنديروهم في côté gauche و les voitures qui sortent ou les intensités qui sortent du tunnel غنديروهم à droite donc شكون اللي كيغونط دونك باش نعرفوها واش انتونسيتي كتدخل العقده ولا كتخرج منها مثلا هاد الانتونسيتي هاد الراس ديال السهم مباشره غيمشي ليا للعقده هاد الراس ديال السهم غيمشي ليا مباشره للعقده وهذا راه خارج ليا من العقده هاد الاطار خارج ليا من العقده دونك هذا الراس ديال السهم غيدخل ليا العقده وهذا اطار خارج ليا من العقده ها هو السهم يعني ديجا خرج ومشى هذا يلاه غادي يدخل دونك اللي غادي يدخل لي من العقده هو هذا اي ا نكتبوه كنزيدو عليه شكون اخر اللي غيدخل لي العقده اي 4 شوف اي 4 ها هو غيدخل لي العقده اي 4 الراس ديالو موجه ديريكتومون للعقده زائد اي 4 كاين شي انتونسيتي غتمشي للعقده نو من غير اي 1 و اي 4 هادو اللي كاين دابا اللي غيخرجوا لينا من العقده هو اي 5 شوف ها اي 5 ها هي غاده دخلات العقده ومشات دونك خرجت من العقده كنسميوها اي 5 اي 2 هي خرجت من العقده زائد اي 2 اي 3 حتى هي فوالا هذا هو اللوا دي نœuds قانون العقد كنشوفوا la somme يعني التعريف ديالها la somme des intensités qui rentrent dans les nœuds est égale à la somme des intensités qui sortent des nœuds. صافي مجموع شدة التيار شدة التيار الداخلة إلى العقدة كتساوي المجموع ديال شدة التيار الخارجة منها. فوالا دونك هذه هي اللوا ديالو مثلا يعطيك اي 1 ويعطيك اي 5 ويعطيك اي 4 ويعطيك اي 2 يقول لك حدد لي اي 3 دونك اي 3 عندهم من هذا غنديو هاد اي 1 و اي 5 نديرهم لوطر كوتي مزيان مثلا عندنا اي 5 اي 1 كتساوي 2 امبير
I5 كتساوي 3 أمبير. I4 كتساوي 2 أمبير. I2 كتساوي 5 أمبير. I3 est égal à quoi؟ ما عرفناش. ولا نديرو هنايا égal à 5 أمبير. I2 est égal à 1 أمبير مثلا. فوالا دونك I3 ما عندناش، دونك غندير واحد دائرة على I3 اللي هي ما عندناش. دونك هي اللي بغيتها أنا، دونك I3 شحال كتساوي؟ I3 أنا اللي بغيتها هاد I2 I5 غنديرهم لوطخ كوتي. دونك غنديرهم لوطخ كوتي غتبدلهم الإشارة. هادو غيبقاو في الكوتي ديالهم ما تبدلهمش الإشارة. دونك I3 كتساوي I4 زائد I1 ناقص I5 ناقص I2. هذه علاقة رياضية راك درتوها في لو كور ديال لي مات. دونك I3 أنا شحال بغيتها؟ I3 كتساوي I4. شحال كتساوي I4؟ I4 هاي 2 أمبير بلس I1 2 أمبير plus I3 3 ampères moins I3 moins I5 les 3 ampères moins I2 il y a 1 ampère. مثلا هنايا I1 نديرو هنايا 3 ampères مثلا دونك نديرو هنا 3 دونك I4 اللي هي I4 اللي هي 2 plus 3 moins 3 moins 1 وهنا 3 هذه مشينا معها 3 2 moins 1 هي 1 أمبير. دونك I3 كتساوي 1 أمبير. هذا هو الفرق. هنايا كان لو سيركوي شحال عندنا من نو؟ لو نو هي الالتقاء الانترسيكسيون ديال دو فيل دو كونيكسيون او بلوس. يكون فيه أكثر من 2 فيل دو كونيكسيون. أكثر من 2 فيل دو كونيكسيون. مثلا هنايا عندنا هاد فيل دو كونيكسيون 1 2 3 وهنا كيبان لنا أنه كاين 3 1 2 3. دونك هذا نو غنسميه مثلا أ. دونك هنايا ثاني كيبانو 3 1 2 3. دونك هذا غنسميه نو بي. واش هذا نو؟ Non, هنا كاين ان سول فيل دو كونيكسيون. واش هذا نو؟ نو. ان سول فيل دو كونيكسيون، ان سول فيل دو كونيكسيون. دونك هنا عندنا سولمون دو نو. دونك هنايا إلا بغينا حنايا دونك هنا عندنا لو كورون إلكتريك خارج إي ديال الجينيراتور. هاد إي هذا من كيوصل للنو شنو كيوقع له؟ كيتفرق. كيخرج لنا إي 1 وكيخرج لنا إي 2. هاد إي 1 هادي كتمشي لو التالي وهاد اي 2 هذه كتمشي حتى لو التالي كيتجمعوا وكيعطيونا اي اللي عطاتنا في الاول. دونك هذوك لي دو كورون ولا دو انتونسيتي اللي كيكونوا تفرقوا لنا كيتجمعوا باش كيعطينا لو كورون ديال الاول ديال هو لو جينيراتور. الوغ هنايا اي متفرقه لنا دونك اي عجبوها هنايا هذه هي ولا جات هنايا. الوغ شكون هما غنختاروا لو نو اون ابليكون لا لوا دي اون ابليكون لا لوا دي نو في اين نو. واش في ا ولا بي؟ خصك تحدد لي اين نو غتخدم به. واش غنخدم بلو نو ا ولا لو نو بي؟ انا خدمت بلو نو ا. اون ابليكون لا لوا دو نو دونك A. En appliquant la loi de nœud dans A. هاي. عاد ندير لا لوا دي نو اللي قلت لكم. هنايا شنو هي l'intensité laquelle des intensités qui rentrent dans le nœud A.
IA خارجه من لو نو A و I2 خارجه من لو نو A. I هي اللي داخله لو نو A. دونك I نديرو I كتساوي اللي خارج من لو نو A كاين I1 و I2 هي I1 زائد I2 لأنهم بجوجهم خارجين نديرو هذا زائد هذا. دونك هاد I اللي دخلت العقدة كتساوي I1 زائد I2. هنا A إلا خدينا B لو نو إلا خدينا لو نو B شكون اللي كيدخل لنا العقدة؟ I1 و I2 هما اللي كيدخلوا لنا العقدة B. دونك غنديرو I1 زائد I2 وشكون اللي كيخرج من العقدة هو I كتساوي I. اللي بغا يكتب هذه واللي بغا يكتب هذه. مثلا أنا عطيتكم I ديال الجينيراتور هي 5 أمبير وعطيتكم I1 كتساوي 2 أمبير. شحال كتساوي I2؟ دونك هنايا في هذه الحالة نحدو I2 هي هذه. دونك غنختار I1 ديها الجهة الأخرى غنبدل هذه الإشارة. Ça veut dire I2 شحال كتساوي؟ I2 كتساوي I ناقص I1. I 5 ampères moins I1 اللي هي 2 est égal à 3 ampères. كي اللي غيخدم لي B مثلا ناخدو I2 ديال اللي بغيناها. دونك هنا في الحالة I2 كتساوي I ناقص I1. فوالا بحال هذا. دونك هي 3 moins 5 moins 2 هي 3 أمبير. هذه هي لا لوا دي نو اللي خصكم تعرفوا أنه لا لوا دي نو مجموع التيارات الداخلة إلى العقدة كتساوي مجموع التيارات الخارج العقدة. وحطوا البال بعض المرات كيعطيونا دي ميزور ديال لي زانتونسيتي avec des unités différentes. فكيعطينا أمبير وكيعطينا ملي أمبير سنتي أمبير ديسي أمبير. أنت خصك تعرف أنه لومبير هو l'unité internationale de travail اللي كنخدموا بها. لومبير أو الفولت ما كاينش ملي أمبير وما كاينش ملي فولت. كاين أمبير أو لا الفولت. فوالا هذا هو الكور باختصار ديال لي لوا dans un circuit, la loi d'unicité, loi de nœud ou loi de l'additivité. Alors, loi d'additivité, un circuit en série, quand on oublie l'intensité. L'intensité I, que ça veut dire I1, que ça veut dire I2, que ça veut dire la loi d'unicité. La loi d'unicité, un circuit en série, quand on oublie l'intensité. I, que ça veut dire I1, que ça veut dire I2, que ça veut dire I3. Loi d'unicité de la tension circuit en série, c'est-à-dire U, loi plutôt d'additivité. Loi d'additivité de la tension un circuit en série, U que ça veut dire U1 plus U2 plus jusqu'à l'infini. Loi d'unicité un circuit en parallèle de la tension, U que ça veut dire U1 que ça veut dire U2 que ça veut dire U3. Loi des nœuds, مجموع التيارات داخل العقدة كتساوي مجموع التيارات خارج العقدة. ندوزو لا بروشين فوا في ان بروشين فيديو ندوزو التمارين وان شاء الله نفهمو اكثر. جو سويت بون شونس.